بتسمع صوت طقطقة أثناء الفتح أو القفل أو أثناء التثاؤب؟ خليني أقول لك السبب. الطقطقة أصلا بتحصل لما القرص الغضروفي الموجود بين الفك السفلي وبين العظمة الصدغية يتحرك من مكانه ويرجع تاني أثناء الفتح أو القفل. طيب السبب إيه؟ السبب إن عندنا خلل في توازن عضلات مفصل الفك بينها وبين بعضها، وأشهر هذه العضلات في هذه الحالة عضلة اسمها اللاترال بيتروجويد. فلما العضلات بتفقد الانسجام بينها وبين بعضها بنبتدي نسمع صوت الكليك أو صوت الطقطقة اللي مع الوقت بتبقى ممكن مصحوبة بصوت أعلى مسموع للناس اللي حوالينا، أو حتى مصحوبة بألم أو صعوبة في المدى الحركي لمفصل الفك. الطقطقة مش دايما علامة كبيرة ولا هي علامة صغيرة، لكنها جرس إنذار مبكر بيقول لحضرتك عندك مشكلة في ميكانيكا مفصل الفك. فلو كان معاها ألم أو ألم في الفك أو الرقبة أو كان الصعوبة في المدى الحركي يبقى لازم تقييم فوري. والعلاج الطبيعي هنا بيعيد التوازن بين عضلات مفصل الفك بينها وبين بعضها وبين العضلات وبين حركة مفصل الفك، ويقلل الاسترس ويمنع التدهور الحاصل على الغضروف قبل ما يحصل فيه تآكل أو تحصل مشكلة أبعد من كده، ممكن توصل إن الفك يعلق، يفتح ما يرضاش يقفل أو يقفل ما يرضاش يفتح. قول لي بقى حضرتك، الطقطقة معاها ألم ولا بدون ألم؟ وبتحصل بمعدل كل قد إيه؟ وهل بتتكرر معاك كل يوم ولا على مسافات بعيدة؟ كل التفاصيل دي مهمة وبتفرق معانا في تشخيص حالتك ووضع البرنامج العلاجي